Raise. عاود raise. اخوان، بالاغلب ديال الاصدقاء ما كيعرفوش، كيكون عندهم مشكل ديال ال démarrage، الطوموبيل ما كتبغيش démarrer، وكيبغيو يعرفوا الضوء واش كيجي les injecteurs ولا ما كيجيش، علاش السيارة ما كديماريش. غادي نوريك خويا طريقه سهلة باش تعبر l'alimentation واش كتجي les injecteurs ولا ما كتجيش. Donc هاد l'auto هادي راها en marche. الاخوان، انا قلعت لكم هاد الخيط هذا باش ندير معكم ال test، قلعت لكم الخيط ديال la bobine باش نوريكم ال test اللي رحنا باغيين نديرو لهاد السياره. خويا العزيز، لا ما راكش abonné، abonner معانا. التصويره ديالي الصغيرة وطع عليها، قيسها هنايا، فيها علامة زائد، قيسها، خلي واحد like، تعليق، اعاده نشر الفيديو للاصدقاء باش يستافدوا كاع. يلا نوريكم la procédure اللي كندير انا باش كنعرف les injecteurs واش كيوصلهم الضوء ولا لا. شوف معايا خويا، غادي نردو هاد ال prise هذا. ضربها ولدي، انت خويا راك تشوف هادي. Donc l'alimentation راها كاينه 100%، يعني les injecteurs ما فيهم حتى شي مشكل. هذه الاخوان كيفاش غادي تصاوبوها؟ ال kit تاع ال centralisé اللي كتجي فيه ديك اللامبه الحمراء، هذيك اللامبه الحمراء هي اللي غادي تقلعها وغادي تبقى tester بها les injecteurs ديالك واش خدامين ولا ما خدامينش. يلا تبارك الله عليكم.